شباب، نبداو على بركة الله إن شاء الله. لا سيونس ديالنا د اليوم غادي نديرو فيها شي شوية ديال الكونطابيليتي. ما عندكمش مشكل هاد لا سيونس تسجل؟ سجل. إلا ما كانش اللي عنده مشكل نوقف لونجسترومون ديال لا سيونس. ما كاينش مشكل. اوكي اوكي. بالنسبه لنا ديجا في الكلاس خدمنا ديال 2000 كتبان لكم لا بريزونطاسيون ياك؟ كتبان. اوكي. اللي ما كتبانش يقلب غير على الاسم ديالي وكليكي عليها يدير بينغلي وغادي غادوز. دونك حيتاش انا اللي بريزونتي راه غير ما تلقاوش مشكل. اوكي. دونك عندي اليوم غادي نحاولوا نخدموا الوطني ديال 2011 ديال 2011 وناخذوا بعدا النورمال. ففي الكلاس ديجا خدمنا العاديه والاستدراكيه ديال 2010 وديجا قلنا على اساس ان هاد لا سيمين هادي ان شاء الله غتكون فيها غير الكونطابيليتي كامله، يعني من العشرة الفوق غتكون كونطابيليتي بوحديتها. صافي شباب معايا ياك؟ الله يرضي عليكم الا ما بقاو تجيو في الوقت، بقاو تجيو عندنا في الوقت باش ما نبقاوش، حيتاش كان ديرونجا مع كان اكسبتي كل واحد كيدخل. ما عندكمش الميل انستيتيسيونيل دونك ما يمكنش كل مره نبقى ناكسبتي واحد بواحد. اوكي. كاين قدامكم واحد سي الشهيد 2012. ها 2012 لا 2011 غادي نديرو 2011 2011 العاديه هي هادي. اوكي. عندنا هنايا هادو سوسون دي نوت ضروري خصكم تاخذوهم، سيرتو الناس ديال الاس جي سي، حيت بارفو كيعطيوكم دي زانفورماسيون على الشركه في الاول. هنا الكابيني دو ريكروتمون recruge.com organise un test pour le recrutement du personnel de formation comptable et financière pour le compte d'une entreprise installée à Casablanca. Pour tester vos connaissances, le responsable vous remet les deux dossiers ci-après. الدوسي الاول في الطرافو دانفونتير والدوسي الثاني كاين في الاناليز. لي زيبل ياك الا ما كانش كتبان لكم الكتابه مزيان راه ممكن تكبر في ليكرون اللي عندك نتايا، راه ممكن تكبر في ليكرون اللي عندك وتتبع معايا. اوكي. لي طرافو دانفونتير عندنا لونتربريز Sauvage Informatique a pour activité la fabrication et la vente de divers articles informatiques, disques durs, cartes graphiques, le boîtier d'alimentation, câbles, etc. On vous remet les informations, les informations et les documents ci-dessous pour effectuer certains travaux d'inventaire relatifs à l'exercice 2010. ما تنساوش l'exercice اللي عندكم دابا هو 2010، يعني لي دوطاسيون اللي غنخدمو ديال 2010، اي حاجه غنخدموها ديال 2010. عطاونا واحد لا بالانس، عطاونا دي زانفورماسيون على البالانس و لي زانفورماسيون relatives à certaines immobilisations amortissables. اذا عندي الفخي d'augmentation de capital وعندي الماتيريال اوتياج وعندي الماتيريال دو ترونسبور. اول حاجه تطيح لك في البال ديالك الوقت اللي تقرا الفري دوغمونطاسيون دو كابيتال شنو هي الشباب؟ ملي نقرا فوالا الفري دوغمونطاسيون دو كابيتال شنو هي كاب بارتيكولير فاش في لي زامورتيسمون. اول حاجه ملي نقراها تو دابور عندي la dotation est égale valeur d'entrée fois le taux fois 12 على 12 و à la fin de la durée de vie شنو كنحسب؟ كندير لها الغوتخي. اذا هنا اول حاجه خصها تحسب لينا الدوتاسيون 12 على 12 وكنجي هنا كنشوف لا دات دونطري ديالها 7/8 2010 اوتوماتيكمون. هنا في الدوتاسيون شنو غيكون؟ 12 على 12. ما كنقولش راها عندي في شهر 8 ماشي سوقي في شهر 8.
ها وحده لا فالور دونطري ديالها هي هادي. دونك هادو لي زانفورماسيون على لي زيموبيليزاسيون امورتيسابل. نمشيو لي كيسيون اللي عطاونا. لي كيسيون اللي عطاونا اول سؤال عطاونا فيه ديتيرميني لا فالور دونطري دي ماتيريال اوتياج. رجع معايا للماتيريال اي اوتياج. شنو فيه؟ ماتيريال اي اوتياج هو هذا. شحال هو لا دات؟ اذا غنكتب واحد لي زانفورماسيون. 19/7/2005. مزيان. اول حاجه غنكتبوا واحد لي زانفورماسيون. لي زانفورماسيون على ياش؟ على الماتيريال اي اوتياج. الماتيريال اي اوتياج لا فالور دونطري ديالها ما عنديش. لوطو ديالها شنو كيساوي لوطو؟ مادام هي كونستون الا 100 مقسومه على ان و 100 sur 10 دونك هي 10%. الثانيه لا دات دونطري. لا دات دونطري. دات دونطري نهار اش دخلات؟ 19/7/2005. 2005. اذا دخلت في 7 2005. مزيان 2005. وعندي لو كومول دامورتيسمون. شحال كيساوي في الكومول دامورتيسمون؟ شحال كيساوي؟ دابخي 107,550. 107,550. واش عطينا لينا السد؟ دونك الشباب سيل فو واش بلاي. عطينا لينا؟ عاطينها لينا. انا نوريها لك. شي واحد بغى يدخل سميتو كوكين ويت سيسترز. هذا ما غاديش نقبلو حيتاش ماشي نومي. ما عرفتش الاسم، ما عرفتش شكون هو. دونك غنغوفيزيه. اوكي دونك هادو سو سون دي زانفورماسيون. عقلوا على هادو. شنو عندنا واحد معايا هنا لي زانفورماسيون اللي عطاونا على الماتيريال اوتياج. ها هي لا دات دونطري نهار 19/7/2005. لو مود دامورتيسمون كونستون. لو طو 10% لا ديغي دو في. سي دي لو ما عندنا ما نديرو بهادو. مي باقي خاصاني واحد الحاجه. الكومول دامورتيسمون. الكومول دامورتيسمون فين هي؟ ها هي الكومول دامورتيسمون ديال الماتيريال اوتياج 107,550. اذا لي زانفورماسيون عرفتوهم منين جاو؟ مزيان. اذا هاد لي زانفورماسيون كاملين عرفناهم. شنو بقى ليا؟ بقى لي فقط نطبق العلاقه ديالنا. غنطلق من هذه. اذا الكومول دامورتيسمون شنو كيساوي؟ كيساوي لا فالور دونطري فوا لو طو فوا M sur 12 ou la M prime sur 12. Le cumul d'amortissement c'est 110, 107, 550. La valeur d'entrée c'est inconnu fois le taux c'est 10%. soit ندير 10% soit ندير 10 ونقسم على 1200. هنا M prime خصني نحسبها. واخا خصني نحسب هذه M prime منين؟ من 2005 تالين حتى ل 31 12 2009. تري بيان باسكو ميم سي عندي لا بالانس راه عندي بالانس افون انفونتير. فهمتوا؟ 2010 ما تحسبش. اذا شحال من هنا لهنا؟ 2005 شحال دوزت عندك؟ 6. اذا انا نحسبها هنايا 2005 6 7 8 و9. إذا هنا 6 و 12 في 4 12 12 12 48 و 6 54. 6 هي 54. هي 54 على 12. مزيان. دونك اوتوماتيكمون لا فالور دونطري شنو كتساوي؟ هي 107,550 مضروبة 12 مقسومة على القسمة كتولي ضرب والضرب قسمة 10% فوا 54. شحال خرجت لكم لا فالور دونطري؟ 239,000. واش كاين شي سؤال؟ داك 54 ما عرفتش منين جبناهم. واخا 54. ها انت لاحظ معايا وقتاش دخل الماتيريال اوتياج؟ دخل في شهر 7 2005. اذا دوز عندنا 2005 و6 و7 و8 و9.
توقفنا حد 9. علاش؟ حيتاش لا بالانس افون افونتور اللي عندنا فوالا افون انفونتور. افون اذا شحال دوز عندنا في 2005؟ 6 موا و6 موا، وهادو كاملين فيهم 12 12 12 12 48 و6 هي 54. كتجمعهم خصنا لا صوم ديال هادشي كامل. مزيان. شي سؤال سيل فو بلاي؟ كوكين شي حاجه، كوكين ويت سيسترز. ما عرفتش شكون هو. شكون سيل فو بلاي؟ غير واخا ماشي مشكل. صافي فهمتوا يا شباب؟ 239,000. يا أستاذ. شكون اللي ما فهماش؟ اوكي، ها هو السؤال الاول تفهم. السؤال الثاني رجعوا معنا عاوتاني. السؤال الثاني شنو عطاونا؟ Compléter le plan d'amortissement. كومبليتي لو بلان دامورتيسمون. لانكس نيميرو ديال الماتيريال دو ترونسبور. لانكس نيميرو لا باج 4. نهبطوا لا باج 4. شنو فيها لانكس؟ هذه باج 3. ها هي باج 4. دونك جاو هما عطاونا في ان ا لو تو انويتي امورتيسمون في ان ا. صافي. اذا غنمشي غنصايب 2008 2009. اوكي، انت لاحظ معايا. غادي نجي هنا غندير واحد لانكس ديالنا اللي غنخدمو فيه. مزيان. عندنا هذه ان، عطاونا في ان ا دي في، عطاونا لوطو، عطاونا لانويتي، عطاونا الكيميل دامورتيسمون، عطاونا في ان ا فان. ياك هادشي اللي عندنا. عندنا في ان ا ديبي، وكاين لوطو، 150. وكاين عندنا لانويتي، لانويت. وكاين عندنا الكيميل دامورتيسمون، وكاين في عندنا ان أصلا دو في ان ا فان. صافي. وعاد كاين طو ديغريسيف. عندنا لو تو ديغريسيف. والتو كونستون. تري بيان. او لو تو كونستون. مزيان. اذا عطينا 2008 2009. 2008 2009. في 2008 شحال عطاونا؟ عطاونا الفي ان ا ديال الديبي دو بيريود 150,000. عطاونا هنا 150,000. مزيان. ومن بعد فين عطاونا؟ عطاونا التو ديغريسيف 40%. هنا 40%. لا كوميل دامورتيسمون ديال 2009 84,000. مزيان. هنا الكيميل عطاونا 84,000. خصنا نوصلوا ليها الى لقيناها. مزيان. مزيان. اذا هادو هما لي زانفورماسيون اللي عندنا. صافي. يلا اعطيني لي زانفورماسيون ديال الماتيريال دو ترونسبور، باسكو هذا الماتيريال دو ترونسبور غادي نحتاج واحد لي زانفورماسيون. الاولى لا فالور دونطري ديال الماتيريال دو ترونسبور شحال، ولا دات دونطري شحال كان ديال الماتيريال دو ترونسبور. ماشي لقيناها عطاوها لنا، سي دوني. شنو هي؟ سير البالونس، سير لي دوني في الاول. 15/5/2008. دخل 15 شهر 5 2008. مزيان. ولكن لا فالور دونطري ديالو هي 150,000. ياك مزيان. مزيان. و ان شحال؟ 5 ans. 8 شهور. 5 ans. صافي. بارفي. دونك اول حاجه غندير هي لو تو كونستون. لو تو كونستون شنو كيساوي؟ هو 100 20%. مقسومه على 5. بارفي. دونك 100 مقسومه على 5 شحال كتعطيك؟ 20%. غنحط هنا 20% في العام الاول. مزيان. شحال عندي من شهر باقي؟ هي 60 شهر. 8. ديال 100 ديال 100. القاعده هذه القاعده ديال لو تو كونستون 100 sur 5 دائما. 100 sur n.
إذا هنا سي 20%. مزيان. إذا هاهي 20%. هنا 5000. لو طو غوتوني ما بين هادو بجوج شنو هما؟ شكون هو الكبير فيها؟ 40%. إذا غنحط 40 40%. واخا لا دوتاسيون الأولى شحال كتساوي؟ 40,000. شحال؟ 40,000. 40,000. 40000. علاش 40000؟ لا نويتي الأولى غتساوي لينا 150,000. 150. واخا نشونجي هذا باش تبان لكم. لاحظ معايا. ها انت لاحظ معايا. غادي ندير هنا 150 150,000. 40 فاش غنضربها؟ 800 في 40%. في 8 على 12. 40% فوا 8 على 12 فوا 8 على 12 شحال غتعطيكم؟ 40000 ياك؟ 40 40000. غنشد هاد 40000 هي اللي غنحطها في الكيميل دامورتيسمون. 40000 ولا في ان ا شنو كتساوي؟ 150 موان 40000 110 هي 110000. هي 110000. غنهز هاد 110000 هي اللي غنهبطها هنا. 110000 هي 44000 لا نويتي. ولكن مازال شنو خصني ندير؟ هاد 60 هادي خاصني نقص منها 8 شهور اللي كاينه هنا. اذا شحال تولي؟ عطاتك هي 28.57. 52. طري بيان. غنشد 1200 1200 غنقسمها على 52 وغتعطيني دائما 40% اللي باقا كبيره ياك. غنضرب 110 في 40% تعطيني 44000. 40 مزيان. 44000 زائد 40000 شحال؟ هي 84000. دابا 150000 هادي ناقص 84000 شحال كتعطيكم؟ 66. شحال؟ 66,000. 66000. كلشي خرجات له 66000. مزيان بارفي. السؤال اللي جا مور هذا مزيان. السؤال هو كالكولي لي دوتاسيون دو ليكزرسيس. شحال من دوتاسيون عندكم؟ عندنا ثلاثة. عندنا ديال الفخي دوغمونطاسيون دو كابيتال، عندنا الماتيريال اوتياج، وعندنا الماتيريال دو ترونسبور. بارفي. اذا اجي معايا هنا. رقم السؤال شنو هو؟ اذا اول دوتاسيون غنديرو الفخي دوغمونطاسيون دو كابيتال. فخي دوغمونطاسيون دو كابيتال دوتاسيون. شوف قلت لكم دائما لي موبيليزاسيون اون نون فالور كيساويو الفالور دوريجين فوا لو طو 12 على 12 فوا هي 7 12 على 12. دونك اول حاجه شحال هي لا فالور دونطري ديالها؟ 35,000. 35000 فوا 20%. شحال كتساوي؟ 20%. هي 7000. تري بيان. 7000. دوز. عندنا الماتيريال اوتياج. الماتيريال اوتياج السيد هذاك تباع. شنو هما لي كيسيون اللي قلت لكم كنطرح؟ واش شريناه؟ تري بيان. واش عاد شريتيه؟ واش قديم؟ تري بيان. واش شريتيه في هذا العام هذا؟ كنهضر على هذا العام يعني كنقصد به 2000 كنقصد به 2010. يعني هو ما تشراش في 2010 قديم. واش بعتيه في 2010 سي. اذا كتقول غير شحال دوز عندك في 2010. اذا عندنا لا فالور دونطري اللي هي فالور دونطري اللي هي 39000 وقيله. 239,000. شحال؟ 239,000. هي هذه اللي لقينا 239,000 239 هي 17000. 1000 fois 10%. 10% 12
فوالا فوا 9 على 12 هي 17000 17,925 17925 17925 تري بيان 925 17925 25 مزيان. اوكي هذه الدوتاسيون ديال الماتيريال لي اوتياج. عندنا دوتاسيون ديال الماتيريال دو ترونسبور. ماتيريال دو ترونسبور سي فوالا amorti selon le mode dégressif. Très bien. Que dois-je faire? Je dois continuer sur le tableau, sur l'annexe. غناخذ هاد لا في ان اللي هي 66000 150000 وغادي نضرب لا ماشي 150000. خذي لا في ان ا اولا خذي 150 ناقص 84. اذا اش غندير؟ غندير الدوتاسيون كتساوي شحال كتساوي؟ لا فالور دونتر هي لا فالور دونتر لا ديريكتومون ديجا حاسبين حنا لا في ان ا دونك هي 66000 مضروبه في 40%. مي 40% تري بيان. شحال كتعطيك هذه؟ 66 في 40% 26400 شحال؟ 26400 26400 26400 بارفي. شوف واحد الاخر وقيله عبد الغني قال لك اودي خصنا نتاكدوا واش ما تشونجاش لوطو. غادي نجيو هنا 52 نقصوا منها 12 هي 40 هي 40. غندير 1200 نقسومها على 40 1200 نقسومها على 40 شحال؟ هي 30 هو 30 صغر من 40%. دونك اوتوماتيكمون لو تو براتيكي سي 40% سي لو تو ديغريسيف. سمعت ما فهمتش؟ شكون اللي ما فهمش؟ امين ما فهمتيش؟ بلاصه ديال الديكاستيف ما فهمتش. انت استاذ شوف عطيتكم انا واحد القواعد ديال الديغريسيف ياك عطيتي الناس ولكن ما فيهاش ما بانش لي الفي ان انا. واخا ماشي مشكله. الاخر اجي معايا انا. هذه اين سنه 2009. الا قلت لكم صايبوا 2010 شنو كنتي غدير؟ كنتي غتجيب 66000 تحطها هنا ياك وغادي دير 40% فلوتو 40% ياك وباش تصايب لانويتي غادي تشد 66000 مضروبه في 40% وغادي تعطيك 26400 صافي وحبس. حد هنا هذه هي لا دوتاسيون اللي بغيت انا. بغيت لا دوتاسيون راه لا دوتاسيون هي لانويتي بحال سواء نقول لك لا دوتاسيون ولا نقول لك لانويتي ولا نقول لك لامورتيسمون بحال مي امورتيسمون ماشي هي الكوميل دامورتيسمون باغي. كاينه عاوتاني هذه نقدر نصايبها انا ديريكت. شنو غندير؟ غندير لا دوتاسيون كتساوي لا فالور دونطري موان الكوميل دامورتيسمون العام اللي فات وغنضربها في 40% اشخر فوا 40%. مادام هذه محسوبه لا فالور دونطري شحال هي 150000 والكوميل دامورتيسمون العام اللي فات 84000 ناقص هنا 84000 فوا 40% هي 26400 غتعطيك نفسها هي هذه. مزيان مزيان. دابا شنو غنديرو؟ نشوفوا السؤال اللي جا موراه. وقيلا اونغوجيستري ياك؟ قال لك دابا زيكريتور لي زيكريتور غيقصدوا لنا بهم شنو هما لي زيكريتور ديال الدوتاسيون ولا سورتي بجوج؟ يلا بجوج. يلا نمشيو نصايبوا بعدا اصلا لي زيكريتور. اذا ليكريتور كونطابل عندنا ديال الدوتاسيون هي الاولى. شحال من دوتاسيون عندي؟ عندنا جوج ديال لي تيب ديال وحده. عندك دوتاسيون d'exploitation aux amortissements des immobilisations en non-valeur مزيان. والثانيه دوتاسيون d'exploitation aux amortissements des immobilisations corporelles. عندنا amortissement ديال الفخي
d'augmentation انفستيسمون دو capital. ماتيريال. وعندنا amortissement امورتيسمون دو ماتيريال matériel et outillage. وعندنا amortissement مارشيسمون ماتيريال matériel de transport. ترونسبور. أين سنة الشباب؟ 31 فين 12 12 2000 2010. بارفي. هذه هي لا دوتاسيون. هنا 61 6101 واحد 91 61 9 3 8 28 2000 واحد 1 واحد جوج وقيلة 28 28 28 واخا 3 هنا 3 لا في لامورتيسمون اوغمونطاسيون دو كابيتال 3 ها هي درت 3 28 3 28 هنا 4 في 34 الاخر. اذا لامورتيسمون ديال هذه شحال؟ 34 ديال الاولى 7000 4000 والثانية 17925 والثالثة 26400. الفوق لي موبيليزاسيون اون نون فالور 7000 حيت كاينه غير وحده. 44 44 325 يلا 44 325 سالينا هذه. دابا نديرو السورتي ديالنا، السورتي ديال لي موبيليزاسيون، السورتي دي موبيليزاسيون. شنو غندير الفوق؟ الاولى نشوف هذه واش حاضره ولا ما حاضراش. ندير امورتيسمون ولا في ان دو ا؟ ماتيريال. امورتيسمون امورتيسمون اذا ما حاضراش مولات الفي ان ا. اذا جيهان كتقول هذه جيهان كاع ما كاينه داكشي علاش. امورتيسمون ديال اش؟ شنو اللي تباع؟ ماتيريال او تياج؟ ماتيريال خمسة. مزيان. وفي ان ا موبيليزاسيون كوربوراتيف les immobilisations corporelles CD وهنا matériel et outillage. ماتيريال اوتياج إذا هي 28 3 شي حاجة هنا 65 13 وهنا 23 3 مزيان. شحال هي لا فالور دونطري اللي عندنا ديال الماتيريال et outillage؟ 239 ألف. مزيان بارفي مزيان. دابا غنحسب لامورتيسمون. لامورتيسمون الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم تصنتوا ليا. كنحسبها من النهار اللي تشرات حتى النهار اللي تباعت. إذا 239 ألف 239 اسمح لي ألف 63 شهر. مضروبة في لوطو اللي هو 10% مضروبة في ام بريم. قبيله حسبنا هنا، لاحظ معايا هنا حسبنا 54 زيد عليها لا دوطاسيون ديال هاد العام شحال؟ لا دوطاسيون ديال هاد العام 9 54 و 9 هي 63. دونك دوز عندنا 63 على 12 شحال كتساوي؟ 125 475 125 475. غنكتبها هنا نقدروا نديروا 125. الامورتيسمون ديال 2009. يلا لقيتيني غنقولها طري بيان مزيان. دابا نحسب لا في ان ا. الفي ان ا شنو كتساوي؟ فوالا دونك 239 اكزاكتومون 239 ناقص 125475 ناقص 125475 113 113 113 و575 و575 صافي. هادي غندير ليها السورتي في الليبيلي
وهذه غندير لها دوتاسيون دو ليكزرسيس 2010. صافي مزيان. امين التغزوتي مزيان. هاد الاخر 239,000 فالور دونطري ديال ما عرفتيهاش منين جات؟ 2000. لا ها انت استاذ ديجا حسبناها هنايا. هاهي كانت السؤال كالكولي لا فالور دونطري. فالور دونطري ديال 2009. لا وما قال لك لا فالور دونطري. لا فالور دونطري سي كيبقى عندك الفخي هيستوريك، كيبقى عندك شوف الا شريتي شي ايموبيليزاسيون وقلت لي دابا مثلا شريتي شي تليفون غنقول لك شحال شريتيه غتقول لي 2000 درهم. واخا ندوزو 10 سنين نسولك على التليفون شحال خديتيه غتقول لي 2000 درهم. نفس الثمن غيبقى حافظ على تسمى الفخي هيستوريك او لو كو هيستوريك ديالو. مزيان مزيان. لي زوطر مزيان. داك فينا غلطة. في ان اغا 25 انا ما حسبتش. 25 113 75. ها راك 25 125. دابا هي بلاتي خذوا معايا 113 صحيحه. صحيح 113 125 525 525 هاي 125. هاي صافي مزيان. صافي حيت دايره 475 مزيان. يلا نشوفوا لا كيسيون اللي موراها شنو هي. والله طابلو دامورتيزم. طابلو ديما هو طابلو دامورتيسمون. شنو قلت لكم على الطابلو دامورتيسمون؟ سهل الطابلو دامورتيسمون ولا لا؟ ما عطينا فيه حتى شي حاجه. دونك الطابلو دامورتيسمون انت تبع معايا. الطابلو دامورتيسمون الشباب دائما هذوك لي فالور اللي غيكونوا فيه نحفظوهم بهذه الطريقه. الله يرضي عليكم. ها انت لا ماشي هو الطابلو ديال الفالور دونطري لا. هنا كنديرو اليمون، هنا كنديرو الكوميل دامورتيسمون افون، هنا كنديرو لا دوتاسيون، هنا كنديرو الكوميل دامورتيسمون سورتي، هنا كنديرو الكوميل دامورتيسمون ابري. هنا لو كوميل دامورتيسمون افون، هنا لا دوتاسيون دو ليكزرسيس، هنا الكوميل d'amortissement des éléments sortis, إما sorti ولا retrait. هنا الكوميل d'amortissement après. ها انت عندك يا سيدي amortissement ديال الفخي de constitution، و amortissement ديال اش؟ ديال الماتيريال اي اوتياج، و amortissement ديال الماتيريال دو ترونسبور. في هاد لاكاز الاولى الله يرضي عليكم، في لاكاز الاولى ديما حطوا فيها الله يرحم الوالدين لو كومول دامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون اللي تشراو قبل من لاني دانفونتير، يعني لو كومول دامورتيسمون ديالهم بصفه عامه هذا هو الكومول دامورتيسمون افون. يلا عطيونا الاول شحال هو، ما مشري حتى 2010 ما غيكون فيه والو. ما عندناش الماتيريال اوتياج ديجا دوني شحال؟ 107 157 150 157 لا 107 107 550. 107 107 550 واخا 550. 107 150 550. واخا عندنا 107 550 والاخيره شحال؟ اعتقد 84 ياك 84. شوف اللي ما عرفش هذه منين جناها، سي لو كومول دامورتيسمون افون انفونتير، لو كومول دامورتيسمون افون انفونتير. ولا كان شي واحد يلاه مشري راه ما عندوش كومول دامورتيسمون ديالو العام اللي فات، ولا ما كانش عندك حسبو كتبدا من النهار اللي شريتيه حتى العام اللي فات. دابا خصك تحبس حد 2009. الدوطاسيون هنا داكشي اللي صايبتي في الجورنال. الدوطاسيون الاولى شحال؟ 7000.
ألف. والثانية 17000 والثانية 525. 17925 17 26400 925 وهذه 26000 26400 400. هنا السورتي هذه ما درناش ليها السورتي، ولكن هذه درنا ليها السورتي. ملي درنا السورتي شحال عطاتكم؟ ها هي 125 475 125 475 والاخيره شحال؟ ما كاينش ليها السورتي. هذه كندير ا بلس بي موان سي، هذه تعطيك 7000 وهذه تعطيك زيرو حيتاش اصلا خرجناها. وهذه شحال تعطيكم؟ 10400 صحيحه 10400 110400. بارفي. مزيان مزيان. كاين شي سؤال؟ كاين شي سؤال؟ والو. امين كاين شي سؤال؟ مزيان. تقدر تعاود الشرح ديال الطابلة أستاذ؟ ها انت شوف ساهله القضيه. هنا هو عقل عليها مزيان، شو قيدها ولا ديرها ولا شنو عقل. هذا هو حنا عندنا في 2010 ياك، هذا هو الكيميل دامورتيسمون حتى ل 2009. جمع لينا لامورتيسمون حتى ل 2009، ما تدخلش لينا الدوطاسيون ديال 2010. هذه هي الدوطاسيون اللي حسبتي في 2010، لا دوطاسيون ديال 2010. وهذه واش درتي شي سيسيون ولا غوتري؟ درنا سيسيون حط لينا الكيميل دامورتيسمون ديال السورتي. ها هي هذا سورتي، ها الكيميل دامورتيسمون ديالو حط لينا هذا هو اللي خصو يتحط هنا ياك، السورتي ولا غوتري ولا غوتري. وغوتري كنديروا لي موبيليزاسيون اون نون فالور، وهذه سهله. هذه كتكون ا وهذه بي وهذه سي، هذه ا بلس بي موان سي. بلس ا بلس بي موان سي. فهد سمير مزيان. مزيان أستاذ مزيان. سير عبد لي زوتر. مزيانة شكون هي اللي توتالمون امورتي؟ هذه زعما كنديرهم في هذيك كنديرو في لا لا، هذه هنا لا لا. لي توتالمون امورتي كنديرو وحدين، هما هادو هما لي زيموبيزاسيون اون نون فالور، هما اللي كنديروهم هنايا. ولكن لي زاتر توتالمون امورتي راه باقي خدام عندك. توتالمون امورتي ما كيعنيش على انك راك خرجتيه من لي موبيليزاسيون، لا. اللي كنديرو هنا هو اللي انت كتهزو كتخرجو في حالو، ما كتبقاش عندك. اما طاح اون بان، اما بعتيه، اما درتي ليه تحويل لشي بلاصه واحده اخرى. هادوك هما اللي كنديروهم هنايا في الكيميل دامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون سورتي. فهمتوا؟ مزيان مزيان مزيان. يلا دوزو لنا الاخر، الامتحان الاخر. الكريونس. لا سالات تحت اسمك خلاص. غندوزو الامتحان الاخر حيتاش غنديرو غير لي زامورتيسمون. سلام امتحان. 2011 دابا غنمشيو ل 2011 نفس الطريقه اللي كنا خدامين ياك. يلا شوف لاحظ معنا هنا السؤال الاول اللي قال لك ديتيرمينا لا دات داكيزيسيون ديال الماتيريال. فوالا ديتيرميني لا دات داكيزيسيون ديال ام او 1. كي غنديرو لها قلب على ان واخا
هذا 2011 ياك 2011 مي راتراباج ياك مزيان. يلا شنو غنديرو؟ غنمشيو لام او 1. ام او 1 عندنا لا فالور دونطري ديالو شحال؟ 840. وها هو عندنا الكوميل دامورتيسمون ديالو فاش؟ في 2010. اذا افون انفونتير ديال 2010. دونك ساهله القضيه نفس الطريقه. اذا شنو غندير؟ العلاقه اللي غنخدمو شنو هي؟ هي العلاقه ديال الكوميل دامورتيسمون. الكوميل دامورتيسمون شنو كيساوي؟ مادام هو كونستون سي لا فالور دونطري فوا لو طو فوا ان بريم سور 12. يلا علاش غنقلبوا حنا؟ شنو بغاو هما؟ يلا غنديرو ان بريم كتساوي هو الكوميل دامورتيسمون فوا 12 sur la valeur d'entrée fois le taux. C'est le taux en pourcent. Hein. Il faut faire attention. Le cumul d'amortissement شحال عطاونا؟ 420,000 fois 12 مقسومة على la valeur d'entrée 48,000 fois le taux شحال؟ 10%. يلا شحال كتساوي هنا؟ نصف المدة كتساوي 60 موا هي 5. يعني واش جاوبت على السؤال؟ مازال خاصني ندير لاك. حنا في 2010 مي افون انفونتير 2010 غنشطب عليها. سعود ويا خي امين 60,000 لا 60 شهر 60 موا. هنا 9 8 7 2005 6 5 واخا يعني لو 1 شطبت على 10 12 2 3 4 5. دونك سي لو 1 31 12 2004 2005. Parfait. Le 1 2005. هذا هو السؤال، هذا هو الجواب ديالو. السؤال الأول مفهوم ولا لا؟ مفهوم. كل شيء اللي ما فهمش يوقفني الله يرضي عليكم. اللي ما فهمش يوقف. السؤال الثاني reproduire et compléter les deux premières lignes ياك. les deux premières lignes ديالاش؟ ديال ديغريسيف شرا في 2009. نصايبو البروميير لين، نصايبو غير لي دو بروميير لين. إذا لو بلان، يلا نصايبو البلان ديالنا. نحسبوا لا فالور دونطري. علاش؟ ما تسولوكش على لا فالور دونطري. 840. واش لا واش قالوها لينا؟ 840,000 ما قالوش لينا حسب لينا لا فالور دونطري، ما قالوهاش. ولكن حنا خصنا نحسبوها الراس باش نعرفوها. لا ما بلاتي غنحطوا هذا الشيء هذا وغنعرفوا واش غنحسبوا ولا ما نحسبوش. نقدروا شي حاجه نخدموها بالمقلوب، ما عندناش مشكل. حنا نحطوا هاد لي دوني اللي عندنا حنا. ولكن هنا لا كيسيون ما كانتش، قال لك اسيدي غير ريبرودوير اي كومبليتي. دونك حنا نحطوا هاد الطابلو كيف ما هو عندنا ونعمروه. ياك استاذ؟ يلا عندنا هنا ان، عندنا هنا في ان ا دي بي، وعندنا لو طو غوتوني، عندنا لانويتي، عندنا الكوميل دامورتيسمون، عندنا في ان ا فان، عندنا لو طو ديغريسيف، وعندنا لو طو كونستون. هادو هما الان. ان مشري هو في 2009 وبغاو 2010 كذلك. هنا في ان ا دي بي، وهنا بغاو لو طو ابليكي ولا غوتوني. هنا انويتي ولا امورتيسمون بحال. وهنا الكومول
دي زامورتيسمون حاطين فيه شحال كيساوي الكوميل دامورتيسمون اللي قدامو. الكوميل دامورتيسمون شحال كيساوي؟ 45,000. 45,000. 45,000. ما تزربيوش الله يرحم الوالدين، خليكم معنا. في ان ا فان شحال كيساوي؟ 555,000. 555,000. لو تو ديغريسيف 30%. لو تو كونستون 10%. بارفي. دابا شوف، كنا باش كنلقاو هادي كنديرو الفي ان ا دي بي موان الكوميل دامورتيسمون. دابا غنديرو في ان ا دي بي بلس الكوميل دامورتيسمون، نيسبا؟ باش نلقى الفي ان ا 600. يعني غندير هادي غنزيد عليها هادي باش نلقى هادي تساوي صافي. دونك هي شحال؟ هي 600,000. انا لقيتها دابا 600,000. واحد الحاجه واحده اخرى عاوتاني، العام الاول الكوميل دامورتيسمون كيكون هو لانويتي. دونك نشد هادي نعاود نحطها هنا 45,000. دابا بقى عندي لو طو غوتوني اونتر هادو بجوج هو 30. 30%. مزيان. شحال من شهر دوزنا هنا؟ رجع معايا للتمرين. وقتاش تشرى؟ شهور. وقتاش تشرى؟ اذا 3 موانا، ولكن لو طو 10%. اذا هنا 120. اذا شحال غنقص؟ 120. 3 غتولي غير 117. اذا باش نحسب لو طو كونستون غندير 1200 على 117. اذا باقا 30% ديال الديغريسيف هي الكبيره. غنجيب 550 هنا. غندير 555,000 وغنضربها في 30%. وغنتاكد واش تباع ولا ما تباعش. ما كايناش سيسيون فيه. شحال استاذ؟ شحال كيساوي؟ 166,500. 166,500. غنديرو هادي زايده هادي شحال؟ 211,000. مزيان. 211,500. عندي دو possibilités pour calculer VNA fin. Soit la valeur d'entrée moins le cumul d'amortissement, ou VNA début moins 300. 88,500. صلاة على النبي. احنا سالينا هذا. هذا خلينا نجي تباع. إلا تباع حاجة أخرى. دابا هنا تباع. ما عرفتش. لا ما تباعش. لا نشوف. اين واحد هذا؟ لا هذا ما تباعش. لا ما تباع. هو هذا ام او 2 هو هذا ما تباعش. اللي تباع هو الاول هو ام او 1. ولا تباعش كلنا نديرو عليه. إلا تباع غادي تشوفي شحال المدة هنا في الدوطاسيون. غتجي هنا للدوطاسيون وما تكونش 166. بس انا ما تعرفناش تباع. غيقولوها لك. 12 على 12. ما درتش 12 على 12. بحال هذا امين راه جاو قالوا لنا ها هو سي دي لو 25 10. وهذا في 3 في ام او 2 ما قالوش لنا سي دي، ما قالوا لنا والو عليه. صافي استاذ. وي استاذ واخا تعاود طو كونستون ديال 2010. واخا تو كونستون ديال 2010 هو هذا 1200. دابا شوف لاحظي معايا مزيان وئام. دابا هي المده كلها هي 10 سنين. 10 سنين 10 سنين. الا جينا نترجموها بالشهور شحال؟ 10 في 12 هي 120. هو العام الاول دوز غير 3 شهور.
خاصني نشد 120 نقصنا منها نقص 3. منها 3 تعطيني 117. دابا هاد 117 هادي غنشد 1200 وغنقسمها على 117. صافي فهمت. صافي هي هادي. تفهمات؟ صافي. هادشي اللي كاين. مزيان. يلا السؤال اللي جا موراه شنو هو؟ لا فالور دونطري. لا فالور دونطري. ديتيرميني لا فالور دونطري ديال ام 3. دابا شحال عندي انا في ام 3 كامل؟ شحال؟ هو 2,440,000. هذا فيه 840 وهذا فيه 600,000. وهذاك فيه اذا لا فالور دونطري شحال؟ لا فالور دونطري ها انت الفالور دونطري هذيك نص منها هذا ديال الماتيريال اي اوتياج كتساوي الفالور دونطري 1 زائد الفالور دونطري 2 زائد الفالور دونطري 3. شنو كتساوي؟ الفالور دونطري 1 هي 840 زائد الفالور دونطري 2 600,000 زائد هذه ما عندكش الفالور دونطري 3. اذا هنايا 2,000,000 و440. كليتي بزاف. شكون اللي كيتقرع علينا هنايا؟ دونك لا فالور دونطري ديال 3 شحال كتساوي؟ هادي 2,000,000 ناقصها 440,000 ناقص 840,000 ناقص 600,000. انت دبرتي على انقطاع. شحال كتساوي هادي؟ هي مليون. شحال؟ مليون. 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 ها هي مليون. صافي هي هادي. صافي. يلا السؤال اللي جا مور هذا شنو هو؟ دوطاسيون. شحال من دوطاسيون عندكم؟ ديال الفخي دوغمونطاسيون دو كابيتال ياك الاولى شكون؟ الاولى ديالاش؟ دوغمونطاسيون دو كابيتال. يلا الفخي دوغمونطاسيون دو كابيتال شنو هما الحوايج اللي خصك تفكرهم على ان ايموبيليزاسيون 12 على 12. فوالا ايموبيليزاسيون اون نون فالور. لا دوطاسيون شنو كتساوي؟ شحال لا فالور دونطري ديالها؟ في اف 12 هي 76,000 هي 15,000. 20%. شحال كتساوي؟ 15,200. ها انتم الاولى صايبتوها. الثانيه ماتيريال اوتياج. ثاني في البلان. شوف البلان. عندنا ام ا بعدا دوطاسيون ديال ام ا. هذيك السيدي. اذا شحال كيساوي الاول؟ شحال الثمن ديال لا فالور دونطري؟ 840,000. شحال لو طو دامورتيسمون؟ 10%. 10% فوا نضربها في 10 على 12. نضربها في 10 على 12 حيت تباع. مزيان. هي 70,000. باش تباعت شحال هي؟ 70,000. 70,000. علاش ضربنا في 10 على 12؟ حيتاش سيدي مزيان اخا ياك. نمشي لام 2 هادي ام 1. نمشي للدوطاسيون ديال ام 2 ما غنحسبهاش، غادي نجيبها ديريكتومون من البلان. غنمشي ل 2010 وناخذ 166,500. لا تحسب ما والو. 166,500. مزيان. غنمشي للدوطاسيون ام 3. انت مشهوره. شحال؟ مليون. مضروبه في 10%. 10 6 على 12. تنقسم على مضروبه 12. في 10%. مضروبه شحال المده اللي دوز 6 على عندك؟ 12. 6 على 12 حيت تشرى في شهر هي 7. 50,000. هي شحال؟ 50,000. 50,000. 50,000. دونك الدوطاسيون ديال الماتيريال اوتياج شحال؟
ماتيريال اوتياج كاملين 150 هو زائد 70 زائد 50 زائد 166. يلا شحال المجموع؟ 88500. 286500. 500. الله يرضي عليك اسد. بارفي. استاذ وي استاذ، واحد السؤال، علاش درنا في ام 3 درنا في درنا 6 على 12 لا دوطاسيون هادي عاد الدوطاسيون ديال ام 3 يلا يلا اجي معايا هنا للتمرين. رجعي معايا للتمرين. شنو عندنا؟ عندنا الماتيريال الاخير تشرى ام 3 تشرى في 5 شهر 7 2010. دونك كاينه اكيزيسيون او كور دو ليكزارسيس 2010. دونك من 7 حتى ل 12 شحال كنديروا؟ 13 ناقص 7 هي 6. صافي استاذ فهمت. مزيان. دابا قال لك اونغوجيستري ياك؟ مزيان. نديرو الجورنال. اذا الجورنال ديالو شنو فيه؟ ديال فيه الدوطاسيون جوج حوايج. غيكون فيه بحال ديال قبيله نفسه تماما. اذا نفسه dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations en non-valeur ou dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations كوربورال. corporelles. وعندنا جوج ديال les amortissements. Amortissement frais d'augmentation capital ou amortissement ماتيريال اوتياج. matériel et outillage. Parfait. شحال عندنا l'amortissement ديال frais d'augmentation de capital؟ 15200. 15200. والامورتيسمون الثانيه 286500 500. و500. بارفي. بجوجهم غنعاودهم هنا. 15 200 256 286 500. بارفي. سالينا هادي تديروا لي نيميرو دو كونط 61 91 91. 61 93 95 وهنا 28 28. 1 3 و 28 3 جوج 3 ولا 3 جوج. صافي. السؤال اللي جا مور هذا غنديرو السورتي عاوتاني. شتو داكشي كيتعاود. دابا نديرو السورتي ياك؟ مزيان. السورتي اش غيكون فيه؟ امورتيسمون ماتيريال اوتياج. مزيان. اذا امورتيسمون حيتاش تباع الماتيريال اوتياج. امورتيسمون ماتيريال اوتياج في ان ا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل سي دي. وهنا ماتيريال اوتياج اللي تباع كنحط ليه لا فالور دونطري ديالو هنا. هنا سورتي 840. اللي تباع شحال تباع؟ 840. 840000. اذا لا فالور دونطري ديال اللي تباع 840. والاخر نحسبوا له نهار الثالث ونهار تباع. والاخر هنا غنحسبوا الكيميل دامورتيسمون من النهار اللي تشرى حتى النهار اللي تباع. اذا 840000 شحال دوز عندك؟ دوز عندي من 2005. من 2005 5 سنين 70 شهر 70 شهر 5 سنين وزدنا 6 شهور ياك؟ اذا هي 66 شهر 10% ياك؟ 70 انا لقيت 70. ايوا على هذا الحساب 10 شهور 10 شهور من 2005. اذا من فوا 2005 هي هذيك 70 مقسومه على 12 فعلا شرح فيها. شحال كتساوي استاذ هنا؟ تما 490,000. 490,000. 490,000. 90,000 اذا غنحط هنا ونقصوا 840 من 490. 490,000 وغندير هذه تما ناقص هذه 350,000. شحال؟ 350,000 350,000. ها هي استاذ 350,000. الصورتي ساليناها. واش عندنا شي سؤال اخر؟
frais عندنا d'augmentation de capital سالينا enregistrer les dotations كومبليت لا بالونس بارك عليكم لا بالونس سالينا مزيان بالانس ابري انفونتير ماشي مشكل كومبليتير اكستري طابلو دامورتيسمون مزيان صافي الشباب سيدي. صافي مزيان مزيان الحصه هذه غنسجلها ديجا راه سجلناها غنحطوها لكم الشباب فيديو